السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أدب النصيحة. إخوة الإيمان، بذل النصيحة للآخرين دال على حب الخير لهم، والنصيحة من أخلاق أنبياء الله عليهم السلام. فهذا هود عليه السلام يقول: وأنا لكم ناصح أمين. وهذا صالح عليه السلام يقول: ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. وهذا محمد صلى الله عليه وسلم أعظم خلق الله نصحا. لقد قال الله عنه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وهو القائل: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينهاهم عن شر ما يعلمه لهم. رواه مسلم في صحيحه. فلقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. إخوة الإيمان، مقتضى المحبة الإيمانية والأخوة الإسلامية التناصح، ولكن هذا التناصح والنصيحة يحتاج إلى ضوابط وآداب. فمنها أولاً أن يكون هذا الناصح والحامل على النصح أن يكون مخلصاً لله، ثم مخلصاً لأخيه المسلم. فالحامل على النصح إخلاص لله تعالى، وألا يكون نصيحته رياء أو سمعة أو افتخارا أو تعل بها أو فرصة للنيل منه. وثانيا أن يكون هذا الناصح على علم بالحق، فكم من متصور للخطأ أنه صواب يدعو إلى غير هدى فيفسد أكثر مما يريد أن يصلح. وثالثا ألا يكون معيرا للمخالف، فالشماتة بالمخالف والنيل منه والسخرية منه فهذا ليس بناصح، وهذا مسيء وضار. إخوة الإيمان، إننا معشر البشر كلنا خطائين، وخير الخطائين التوابون، فالواجب على الجميع التناصح فيما بينهم. فإذا رأيت من أخيك المسلم غفلة أو سهوا أو جهلا فانصحه. وإذا رأيت أخطاء في بيتك من آباء وأمهات وإخوان وأخوات وبنين وبنات فتنصح، وكلا على قدر حاله. إذا نصحت أباك فتراعي كبر سنه وتراعي كل الظروف، تنصحه بأدب وشفقة ورحمة. وإذا نصحت لأخيك المسلم فتنصحه بإخلاص وحب للخير له. وإذا رأيت أخاك المسلم يتهاون في أمر الصلاة فتنصحه وتبين له أهمية الصلاة وأنها الركن الثاني من أركان الإسلام. وإذا رأيت أخاك المسلم عاقا لأبويه فتنصحه بأن عقوق الوالدين من كبائر الذنوب وممحقة للبركة وممحقة للعمر. وإذا رأيت أخاك المسلم مخالفا للأحكام الشرعية في البيع والشراء فتنصحه بأدب وإخلاص ومحبة له. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.
أما بعد، إخوة الإيمان، وهناك فرق بين الناصح والمعير. فالناصح هو مخلص في نصيحته، وإذا رأى أخاه المسلم وقع في مخالفة يحزن ويريد أن يصلح وينصح، ولكنه بأدب وإخلاص. وإذا وفقه الله وعمل بالسنة وعمل بالهدى فحمد الله على التوفيق. وإذا رأى لم يلتزم، لم يسمع للنصيحة، فحمد الله على أن أدى الواجب. قال تعالى: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.